تروح تروم. خلاص. خلي حد نفسك. ابوي 10% من وين اعطاك؟ الوالدة كلهم يقولوا انا مختفي، خبريهم شو السبب؟ السبب هاي لابسنا كأنك بزاربان البلاد. ما شاء الله يضحك. شكرا. موجودين. الوالدة شفت المقلب؟ شفته راح فيها ابوي دحدوح. يخاف؟ يخاف من هذا الشيء. شوفوا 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 شو مسوي لنا دحدوح. راح فيها دحدوح اليوم. خلانا براوي. دحدوح عاد لازم تشرب فيه انت. العيون والده والله كل والده سويت لنا. رمضان وش؟ يلا والله تشرب ذاك مالك. وين؟ ذاك ايوه، لا ده ايوه. انا بشرب ذا لعيون والده. الطعم حلو علام خيفان. اشرب ليش متخوف؟ وش في ما؟ ما مكلف. هذا الميم. يا اخي انت شوف. شوف. شو محطي؟ تعال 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 بعد ما جاب سيده ترى. تعال بعد ما جاب سيده تعال. يا اخي انت شوف. تعال. انا بعد دايرة وياه اشرب واشرب. يا اخي وين؟ تعال تعال دحدوح. بسرعة بسرعة لي. بنسوي مقلب لين عاصم نخلي علاي فوق. ساعده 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 بعد ساعده. ايوه ايوه روح بعد روح روح تروم. خلاص. خلي حد نفسك. والله بطيح والله بطيح. تعال خلي حد نفسك. عاصم ما حد لا شيء والله. تعال والله انا براويك. انزل ما بعيد انزل. لا ما بعيد. لا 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 تعالوا. تعبت. امشي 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 روح. ما يقدر ينزل والله صدق ما يقدر. والله تعبت. يلا بس والله تعبت. بس والله لا راويك. يلا يلا احنا نلعب صح؟ يلا انت اللي قايل منو؟ انت اللي قايل. تفضل تفضل تفضل. منو؟ وضربه. Why are you running? زيد زيد. Why are you running? زيد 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 زيد. انا والله ما انا بينام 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 اصبر عليه. بلعب وياك لعبه اذا نجحت لك ايفون. تم. روح صدق؟ روح روح روح. اكيد تنقز من فوق الجنطه ما تمسها. 1 2 3. اوه مسيتها شوية. مسيتها والله عرفت. مسيتها شوية لكن سلامات اخوي. بس اذا شو كمبوسان يضربني صرانه. ها انا اقدر يا اخي لا تبادل. لا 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 حق علاوي حق علاوي. شوف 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 سلاندان سلاندان. شوف شوف ها كفو كفو. شوف ابن عمي. وين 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 ما ها نمبرجيني ولا الروز؟ اخاف تاير سبير ما احصل. خلي عمرك راقده قوية لا تنشغل. قوية. بطني. هذه. والله بوايه. بطني قنبلة انت. قنبلة بوايه ولا بقنبله؟ يا راجل انت راقد ها؟ يلا يلا. والله بطني. لا. قياس كم قياس؟ لا انا عندي 6. 6 XL. شو؟ تفلسف تفلسف بن عمي اذا الماكينة ماشية. ايش دراني؟ حط ايدك بشوف. وين؟ هنا هنا. لا ما انا تحت. بلحق عورني والله عورني. ما يضحك. ما بيصير ويانا غشا. ثم تراك ثم تراك ثم تراك ثم تراك بشرد ثم تراك. It is what it is. It is what it is. يلا ترى. قصت عليه بس. بوب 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 بوب. يبالك دحدوح يبالك يبالك والله جربت. انا بعطيك حبيبي والله. الحين انا وش الاحكام؟ يبغى يرقد يبغى يرقد. الحين ما تعرف راقد داعم. والله كيف نرقد احنا؟ مسوي حادث هو الحين. شوف مسوي حادث. اخوي اسمع جيني. وش فيك مستانس؟ غير sport. sport بعينك ولا؟ شوف انا شوية بموت هنا ولا ما شيء مقال. حبيبي غمض غمض غمض. قاري قاري. يا اخي لا تمسخر. A few moments later. عمي السلام عليكم. شو صحتك اليوم؟ عمي اهم شيء شفناك عمي. كيف حالك عمي؟ كيف حالك عمي؟ طيب الله ينعم. انت ايه؟ اهم شيء شفناك عمي والله. كيف سلم على المريض؟ انت والله العظيم المفروض يغيروا اسمك والله. من الكوشة للاكل. عمي حياتنا حياتنا يا اخي. حياتنا ما شاء الله. تسلم هاي؟ لا لا. 1 2 3. عمي الكوشة في السيارة فر القوطي على وين راسي. شوف. بس عشان خاطر ابوك بس. يا اخي والله العظيم يا اخي والله عشان ابوك بس. وش تبى بعد؟ وش تبى بعد؟ والله انت ابن عمي احسن واحد يضبط قسما. ريحان كيف بوالي؟ Yeah, boy. صح كلامك. يعني ما يدري ما يدري شو. اذا كانت تبغى الريحة ما الريايل. سوا. يعني على قلب العبيد؟ والله قسما بالله ذا الغول عادية على ال... حابين عاصم ترى شو؟ ما في خوز؟ خوز يلا الخوز يلا يلا خوز يلا. يا ركب. لا على الجو. شابه. ايوه. كم شو ولا لك قبل. A few moments later. ده اوكي؟ بتشيلونه؟ شو؟ يا سلام والله راس تقول بوبره. لا منور يا سلام سامد. مساكم الله بالخير اخواني، اليوم ويا منو؟ السيد. يا اهلا وسهلا، منورنا صراحة. نورك عبد الرحمن، من يوم صلاله ما شفناك، وهذا اليوم التقينا مرة ثانية. الحمد لله الحمد الله لله. يعطيك العافية. الوجهة صوب دبي باذن الله ان شاء الله متجهين الى دبي. ذي الاثنين بعد لازم حاضرين. الله يعيننا اليوم، انا اقول الله يعيننا، الله يعيننا منكم. ما ابستر لابستر ومقبقب يعني. كريسبستر من القبقوب. يا سلام ابوي 10% من مساكم الله بالخير وشلونكم النهارده؟ طبعا الله يشفي كل مريض يا رب. امين يا اخوي، والله يغفر له. ها؟ والله يشفي كل مريض، والله يفك ضيقتك يا علاوي. قول ليش؟ ليش؟ ابوي بتختنق انزين، ما حيشتري تفصيل كذا يذبح. الله وسع عليك، وسع. والله انه ما يتحر والله. ده style شو؟ شو رايك بال style؟ والله ال style زي الخرا قسما بالله، هنا خافك تختنق والله. زمان فتك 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 بتتوسع انت غبي بذمتك. انت مقتنع من الشنب؟ منو؟ تعرف الانير مال البحر؟ ايه اللي يثبت القارب؟ ايه هذا. وبعدين منه فايده. بطل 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 والله بتختنق، والله يا علاء بتختنق. ابن عمي ليش معصب؟ ليش معصب؟ من ما في احترام؟ ليش؟ اسكت! معصب ابن عمي. شو اللي قال لك؟ ما لك شغل؟ لا لا اتكلم معه. اقول لك اتكلم، لا قال لي اسكت. والله بيسوي تليفون. تعرف شو السالفة؟ ان ابن عمي يكلم هذا الرجال وقال اسكت ما لك شغل، والحين حاطين عليه. ايوه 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 صح صح. يلا ابن عمي انت غلطان. معصب. الله بتذكرت هذا ترى. وين شو والله بتذكرت. والله ضحك ولا هو غلا ما عيبنا ما عيبنا. ودره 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 والله. بس يصير كم زيارة ابن عمي والله. والله لا بتذكرت بس يوم حجز ما يسوي اكثر من تا ولا خلاص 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 لين يوم القيامة. ما حد يسوي اكثر منكم؟ ابن عمي خلاص بس الريال يتمسخر والله يتمسخر وياك، دمك ثقيل. تعال ابن عمي والله انا اسف. والله ما ذكرك. A few moments later. لا يعني ريال الفقير انت لا يعني ابن عمي المفروض تسكت. احترمني يعني. لا لو احترمك انت علي صوتك عليه. انا ما انا شو قال انا ما هاد ما انت هو يتمسخر يوم قالك اسكت يتمسخر والله طلع لسانه لي ويا قال لك انه هو يتمسخر والله قال لك يتمسخر. من اول وما مسكره. نسوي بقى. ويسب انا معصب وقال مسكره. انت ابن عمي خلاص خلاص خلاص. صدق. خلاص كل صدق. واحد صلح سيارته. ايوه خلاص كل واحد صلح سيارته. اسكت. والله بيذكر والله.